Bonjour, salam alaikum, cher Brokan, j'espère que vous. Donc on doit continuer sur le thème de règlement. Donc bien sûr le règlement d'une opération d'achat ou bien de vente, le règlement entre les clients et le fournisseur. On a déjà vu des autres vidéos, le règlement effectué par caisse, la première section, la deuxième section par banque, la banque fait juge, règlement reçu par l'entreprise et règlement effectué par l'entreprise. Donc, dans ce troisième section, on doit étudier ensemble ce qu'on appelle les effets de commerce. Alors, c'est quoi un effet de commerce ou comment je peux enregistrer le règlement à travers un effet de commerce? Alors, les règlements par effet de commerce sont très fréquentés dans le monde des affaires. Donc, c'est-à-dire les effets de commerce normalement sont utilisables dans le monde des affaires. Alors, si le règlement est à terme, c'est-à-dire 30 jours, 60 jours, 90 jours, c'est-à-dire بغيت ندير لو ريغلومون مي اكريدي وباش نخلص سور لو شون بغيت نتسنى واحد 30 يوم ولا واحد 60 يوم ولا واحد 90 يوم دوك ما كنديرش لو ريغلومون بيان سور حنا كنا هضرنا ان قلنا بالنسبه لو شيك سي ان مويان دو ريغلومون اللي هي افي سيتادير الوقت اللي بغا يتخلصوا في داك لو شيك ديالو ممكن انه يتخلص فيه مي الا بغيت ندير لو ريغلومون اكريدي سيتادير نتسنى حتى لواحد لا دات سكون ابيل لا دات ديشيونس. Donc je suis obligé d'utiliser ce qu'on appelle les effets de commerce. Donc les moyens de règlement à terme, c'est-à-dire que j'ai pas le droit d'encaisser avec le montant les l'effet de commerce jusqu'à la date, ce qu'on appelle la date d'échéance. Alors, un effet de commerce est un titre négociable représentant une créance payable à court terme. دوك هو واحد لو تيتر ولا واحد الورقه كاين عندنا دوك هنا في مجال المعاملات التجاريه كاينه دوك كنديروها في اكور تيرم سيتادير اما 30 ولا 60 ولا 90 بيان سور ميمكنش نفوتو هاد سميتو اللي كاينين عندنا. Alors les deux types d'effets de commerce les plus utilisés donc sont la lettre de change et le billet à ordre. دوك هنا كاين عندنا جوج هما اللي اكثر استعمالا بطبيعه الحال وما كاينش وحدين اخرين مي هاد جوج هما اللي غادي نشوفوهم هما الاكثر استعمالا. الوغ هاد لي زيفي دو كوميرس هما سكون ابيل باللغه العربيه الكومبالا اولا الكيبياله دوك هادي باللغه العربيه ولا لي زيفي دو كوميرس. الوغ غادي نشوفو لو كان الاولانيه سكون ابيل la lettre de change. لاحظوا معايا lorsque je parle d'une lettre c'est-à-dire c'est un écrit. دوك خصني ندير واحد ليكري نكتب واحد الرساله وكنتسنى دائما هنا هادي غادي نشوفوها هنا. الوغ هاد لا ليتر دو شونج دوك جو سوي اوبليجي d'attendre دوك بيان سور لا ريبونس دو كليون. غادي نلاحظوا شكون اللي كيديرها نورمالمون هنا كيديرها لو فورنيسور وكيتسنى لا ريبونس دو سون كليون. دوك الا ما كانتش الا كانت ان ريبونس اللي هي فافورابل ديك الساعه عاد باش كنهضروا على سكون ابيل ان ايفي دو كوميرس. الا كانت ديفافورابل بيان سور دوك هنا ما كتبقاش هذيك ليفي دو كوميرس ما عندها حتى شي معنى ولا ما كايناش اصلا. Alors la lettre de change est une écriture à l'initiative des créanciers. شكون هما لي créanciers هما لي fournisseurs اما كنسميهم لي créanciers ولا لي fournisseurs ولا لي tireurs يعني داك اللي كياخد داك المونطو اللي كاين عنده. Donne l'ordre au tiré de payer la somme due à l'échéance fixée au profit du bénéficiaire qui peut être le tireur lui-même ou un autre fournisseur. الوغ بالنسبه لهنا باش نشرحها بطريقه اللي بسيطه انه بالنسبه لهاد لا ليتر دو شونج هي واحد ليكري اللي كيديرو هذاك الفورنيسور اللي هو اللي كيبغي يتخلص بيان سور كيكون كيتسال لو كليون ديالو شي حاجه. غير كاينه هنا واحد الملاحظه اللي تري امبورطونط. الوغ هنا تيحدد فيها شكون اللي يتخلص من ديك الكمبياله يقدر ياخد هو ويقدر هو يعطيك لوردر يدون لوردر داك لو تيغي ديالو اولا لو كليون ديالو باش يخلص ان اوتر فورنيسور اللي كيتسال هذاك الفورنيسور ديالنا. دونك سيتادير تقدر تكون في السميه ديالو وتكون في السميه ديال واحد اخر. دونك جو بو بيان سور كنقول ليه شكون اللي بغيتو يتخلص فيه. الوغ هنا كاين غير دي تيرمين نشوفوهم شكون هو لي تيغور. سي لو كريونسيون سي لو كريونسي qui a créé la lettre de change يعني داك اللي صايب لا lettre de change اللي هو لو فورنيسور. لو تيري سي لو ديبيتور qui doit payer la somme due à l'échéance. Donc هنايا شكون هو فيهم هو داك اللي خصو يخلص c'est-à-dire هو لو كليون.
Le bénéficiaire, c'est la personne qui encaissera la somme due à l'échéance, qui est dans la plupart des cas le tireur, c'est-à-dire داك le tireur, داك le fournisseur في أغلب الأوقات. مي كاين عندنا ممكن أنه يكون عندي هذاك عطا لوردر لواحد آخر اللي يقدر يتخلص في هذيك الكومبالا اللي بتصايبلو نتايا. L'acceptation de la part des clients est obligatoire pour que je puisse parler d'une lettre de change. نلاحظوا معايا كاينه une lettre. ملي كنقولوا une lettre c'est-à-dire un écrit ضروري خص تكون الجواب على داك l'écrit. Alors il كان favorable c'est-à-dire il accepte de payer à travers هذيك la lettre de change. سي بون كنهضر على هذيك لا ليتر دو شونج. الا قال له جاوبو بالرفض راه ما بقاتش عندنا ليتر دو شونج. بيان سور خصها تكون اما فافوغابل ولا دي فافوغابل. الوغ هنا كاين عندنا واحد ليكزومبل. دونك بيان سور هنايا الشركه ما تدوش عليها، ما كنديروش الاشاره ديال شي شركه ولا شي حاجه، مي بيان سور هنا كاين عندنا غير باش تقدروا توقفوا الفيديو وتشوفوا هنا بالنسبه لهادي. Alors, le cas de billet à ordre, le règlement, donc on a fait la lettre de change, il faut d'abord le billet à ordre. Contrairement à la lettre de change, le billet à ordre est à l'initiative du débiteur client, ou ce qu'on appelle le souscripteur, qui s'engage volontairement à payer le bénéficiaire ou le fournisseur à une date précise par un montant fixé. Alors, c'est-à-dire quoi هنا بالنسبة لهاد البي اوردر؟ البي اوردر لا ليتر دو شونج قلنا كتكون على الانيسياتيف ديال لو فورنيسور وكيتسنى الجواب. هادي تو تافي لو كونترير، هادي كتكون على الانيسياتيف ديال لو كليون، ما كنتسنى فيها لا جواب لا حتى شي حاجة. كيكون اتفاق مبدئي ما بيناتهم بجوج بهم، تيقول له راه غادي نخلصك انا. بيان سور بالنسبة لهادي تكون فيها واحد الكارونتي اللي هي كبيرة بارابور لايش بارابور لي شيك. باغ اكزومبل لي شيك ne sont pas, bien sûr, ne sont pas des moyens de paiement اللي هما à terme، mais هما à vie. هذه كتكون à terme. هذاك السيد اللي درتي معاه 30 في لا فان دي موا راه خصو اوبليجي باش يتسنى حتى جوسكا لا فان دي موا. الا ما كانش لا فان دي موا دوك بيان سور راه ما يمكنش يتخلص فيها هو. دوك بالنسبه لهاد لي زيفي دو كوميرس كاين عندنا، قلنا شناهي لي في دو كوميرس؟ قلنا كاينين عندنا جوج ديال هاد لي زيفي دو كوميرس. كاين عندنا سكون ابيل لا ليتر دو شونج. لا ليتر دو شونج كتكون على الانيسياتيف ديال لو فورنيسور وكتكون سو فورم دان ايكري اوبليغاتوارمون خصني سميتو ديال خصني لاكسبتاسيون ديال لو كليون. والبي ا اوردر بيان سور كتكون على الانيسياتيف ديال لو كليون. دوك هنا ما كاينش فيها سي با ان ايكري، مي كيكون واحد الاتفاق اللي هو مبدئي اونتر هاد لي دو. دوك باش نديرو واحد ريزومي ديال هاد لي زيفي دو كوميرس. الوغ لي زيفي دو كوميرس بيان سور هما واحد مجموعه ديال المعاملات ولا مجموعه ديال لي مويان ولا ديال الوسائط اللي كيخلص بهم لو كليو الفورنيسور ديالو. والمزيانه في هادو كاملين باش نقولها بالدارجه ديالنا، المزيانه فيهم انهم اتيرم. صافي اتيرم يعني ما وصلش لادط ما يمكنش يتخلص فيهم داك السيد. ومن بعد ان شاء الله غندير واحد الفيديو نشوفوا فيه واحد جوج نشوفوا كومون جو بو انغيستري بيان سور كونطابلومون ديالهم عند لونغيسترومون كونطابل ديال الكليون ديال الفورنيسور، ونشوف واحد دو زيكزامبل ديال لي زيفي دو كوميرس. دونك ننتظروا ان شاء الله لي دو الفيديو الاخر اللي غادي يشرح لنا بزاف ولونغيسترومون كونطابل. دونك شكرا.